السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا عوني عرضي من جامعه فاس. هذه دابا من شهر 12 عطاونا 26000 ريال كل شهر. في مرة شهر يعطيونا 26، مرة شهر يعطيونا 32، مرة شهر يعطيونا 30، كل شهر شنو تيعطيونا. يعني حنا خدام في واحد المؤسسة دستوريه، هذه مؤسسة دستورية ماشي مؤسسة ندير مثل ديال الموقف. حنا ما خدامش مع الموقف، حنا خدامين مؤسسة دستورية. اليوم انا تفاجات بواحد الحقره، تفاجات عباد الله بواحد الحقره، تفاجات هذه حقره. السيد اللي اليوم توجه نداء السيد الوالي المحترم ديال جهة فاس مكناس، السيد ولي الامن فاس، باش يفتح لنا تحقيق مع هاد العصابة اللي حطنا العمدة هنا. اللي كاميرا كاين هنا، كلشي شهود. اللي جا تيسبني قال لي خرج ولا نضرب امك. انا تنهضر على حقي، تنطالب انا بحقي، طالب انا جاي باش نطلب من السيد العمدة يحل معايا مشكل، يعطيني شهر جوج. لاقاش انا راه ديور اي السوق، راني خارج الكرا، وراه من الولايات لهنا، من الولايات الجاي جيت لهنا. تنطالب انا بحقي، ما تنطلب حتى شي حاجة. انا سيد هادي دابا من شهر 12 وقفنا وانا حتى لدابا، من ديك 26 افريل شدينا في شهر 12 لدابا ما شدينا حتى ريال. وكتخدم؟ تنخدم وتفاجأت بزاف ديال المشاكل اللي تفاجأت بها، ومازال كذلك. فاش جا المراقب ديالنا جا لقاني هنا، قال لي بأين حق انت جالس هنا؟ قال لي خصك تجي نهار اللي ما تكونش خدام عاد اجي. واش انا ما مخلصش وجيت نطلب بحقي؟ تقنعني انت باستغلال السلطة واستغلال النبوة ديالك، بأين حق؟ اين قانون؟ اين الله وياك؟ حنا مؤسسة دستورية، راه حنا مع يعني دولة الحق والقانون. اليوم تنطالب من السيد الولي المحترم، السيد ولي الجهة، باش يفتحوا لنا تحقيق في هذا الملف ديال مع السيد الرئيس عمدة مدينة فاس، وتنحمل المسؤولية المجلس كله. هذا نحمل المسؤولية المجلس كله. علاش؟ إن لا يعقل 3 شهور ما نتخلصوش. شنو وقع لك اليوم؟ عاودني شنو وقع لك اليوم؟ انا اليوم جيت، انا زدت باش من الداخل، واحد فيهم قال لي جا خويا انت فين غادي؟ انا داخل عند الرئيس. واحد من دوك اللي حطوه بالباب، جاو اربعة بيهو والكاميرا راه كاينه، قال لي نضرب امك، قال لي خرج ونخسر لامك وجهك. واليوم السيد العمدة راه لا تقاصيت، لو وقعت له شي حاجة تنحملك مسؤولية انت والمجلس. راه لا تقاصيت انا ولا وقعت لي شي حاجة، انا مالي بالسكر وعندي الورق ديال السكر، عندي كل شيء. راه لو وقعت فيا شي حاجة تنحملك مسؤولية انت السيد العمدة، تنحمل مسؤولية العمدة والمجلس ديال جماعة فاس. لقاش راه هذا حقره، راه لا يعقل. يعني حنا في واحد المؤسسة اربعة بيهو، واحد دفعني بغى يهضر معايا بالانسان، الاخر قال لي خرج نعور لامك عينيك. واش هادو حراس ديال العمدة ولا شنو؟ هادو عجاو حراس العمدة، عدلوه. والسيد الوالي قال له نقص، السيد الوالي قال له نقص من الاعوان العارضين باش يعطي الناس حقه، هو مازال تيزيد اعوان عارض بحالي بحالو، هو براسو مازال ما تخلص وجاي تيتلصق. ان انت ما تخلصتيش وجي تيزيدك المشكل، راه غدا الا وقعت شي حاجة راه ما غاديش يعرفك سيد العمدة، راه لو وقعت شي حاجة راه ما غاديش يعرفك المجلس. راه الا ضربتي شي واحد هنا وطاح لك هنا راه يتحمل المسؤولية انت. لا قصد العمدة تقول لك انا خويا ما قلتلكش ضرب، تقول لك انا رصد عباد الله. انت خاصك ترصد عباد الله باش توقف لي هنا في الباب وتمنعني. كأنا خدام، انا عاون عرضي بحالي بحالك، انا قبل منك، انا طيب عليك في الجماعة قبل منك، وعندي لاكات الصندوق وعندي مسائل قانونية باش خدام. يعني باش تجي انت تمنع علي، كانت غير عاون عرضي بحالي تمنع علي وتسب لي والديا، راه عيب وعار، راه عيب وعار. والسيد الوالي محترم، والسيد الوالي، والسيد الوالي حنا تحقرنا، والسيد الطالب ولا حنا تحقرنا، والسيد وكيل جهة الملك، والسيد تشهرنا بيدا ما تحقرنا، وتشهرنا بيدا ما تحقرنا، ولا يعقل، وما ما تخلصنا ما والو، وما ما تخلصنا، وتحقرنا مزيانات، وتلين حنا، وحنا حنا خدام مؤسسة دستورية، وحنا خدام مع الملك مع الشعب، وباش انت تقمعني، باش انت تقمعني بالعصابة ديالك وتضربني وتوقف لي عصابة هنا وتمنع علي، اين حق؟ لقاش هذوك عاون عارضين بحالي بحالو باش يجي يسب لي والديا ويقول لي خرج نخسر لامك وجهك، ولا وليد درت هنا قال لي ولا تنعور لامك عينيك، والله قال لي ودرت هنا تنخسر امك. والشهادة والكاميرا راه كاينه، الكاميرا راه كاينه، الكاميرا شاده كل شيء. وتنطالب من السيد وليد امن فاس يفتح تحقيق بيني وبين السيد العمدة وبيني وبين المجلس كله. تحقرنا، راه تحقرنا عباد الله. غادي دير شي اجراء من بعد هذا الشيء اللي وقع لك؟ عندي شي كاين وكيل العام، راه عندي شي كاين وكيل العام، ولا ما شديتش وكيل العام حقي، عندي شي كاين مجلس على السلطة قضية الرباط. انا راه ما نسكتش على حقي، انا هاد الحقره باش يسب لي واحد والدي بحالي بحالو ويقول لي نخسر امك وندير لامك وانا بحالي بحالو، انت غير عامل عراضي بحالي بحالك. يعني انت دايرنك باش ترصد المواطن، دايرنك. باش تقول للمواطن يا خويا فين غادي؟ سير للمؤسسات البلديه، يا خويا سير للمكتب البلدي، ماشي ديالك باش تقبل على المواطن، ماشي ديالك باش تسب المواطن، ماشي ديالك باش تهدد المواطن تقول نخسر امك. انا حق، انا حنا درنا مؤسسة دستورية الشريف، الا ما كنتش قاري القانون خصك القانون. واخا دابا رمضان والعواشر ومخلصين. انا والله الا خويا الا مولي قال لي خويا ما حالي، قال لي خويا ما حالي من مسؤولية العمدة والمجلس جماعة فاس. عندي 4 ديال الاولاد ما لقيتش باش نكسيو، ما الضو والماء 16 ريال باش كادير 4 ريال ديال الضو والماء، هي راه 3 شهور راه 60000 ريال. منين غنجيبها؟ ومنين غنجيبها سيد العمدة؟ وسيد العمدة وعى شوية، وسيد العمدة فيق شوية، وراه باغي يزيدوك العافية باش يطبطوك للحبس، وراه باغي يصيفطوك للحبس، وعاق شوية، وفيق سيد العمدة، وفيق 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 فيق فيق فيق، وما تبقاش ناعس فيق. وانا ما سكت على حقي، وانا حقي والله ما سكت عليه، وانا لا تقاسيت هنا راه تحملك مسؤولية. هاد النداء تنسوا السيد وكيل جهة الملك والسيد الوالي، راه لا تقاسيت ولا تعرضوني وضربوني ولا شي حاجة راه تحمل المسؤولية هو. عاش الملك.